تفضل ونصلي. على نعمتك، نشكرك على محبتك. دايما تعبان معانا يا رب، متألم في صمت، تحتمل مننا أسوتنا وأنانيتنا وعدم إيماننا ومخاوفنا وكسلنا وجسدياتنا. علمنا يا رب الحب، علمنا نحب الناس زي ما أنت بتحبهم، علمنا نفكر فيهم أكتر ما نفكر في نفسنا، علمنا نستعد للتعب مهما كان من أجل خلاص كل إنسان. أوينا يا رب نقبل الكل زي ما هم، نحترمهم، نقدرهم، نشجعهم، نكبرهم، نشوف فيهم صورتك حتى لو كانت مشوهة، نترجى خلاصهم زي ما أنت بتترجى خلاصهم. حط فينا يا رب شهوة خلاص الناس، حط فينا الغيرة على كنيستك وعلى العالم اللي بيضيع وبيتسرق كل يوم منك. ارحمنا رب من القلب الضيق والمخ الضيق، ارحم كنايسنا رب من الصراعات، من الكلام الغير اللائق، ومن تراشق الاتهامات، ومن روح الإدانة اللي مالت خدام كتير. ادينا تواضع حقيقي، انت رب وانت الديان لم تأتي لتدين العالم، أنت رب وأنت الحاكم العادل وحدك تقول أنتم تدينون حسب الجسد أما أنا.
فلا أدين أحد. قوينا يا رب على الحب، علمنا يا رب وافتح عينينا نشوف الناس بكل احتياجاتهم، نشوف الناس ويصعبوا علينا زي ما كانوا بيصعبوا عليك كخراف بلا راعي. بارك بيوتنا، بارك حياتنا، بارك ولادنا، استر علينا من أجل أمنا العذراء بركة كل الدسيك. اسمعنا لما نقول لك بالشكر، أبانا الذي في السماوات ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء. أعطينا اليوم واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا. لا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا. حللنا يا أبونا. محبة الله الأب، نعمة ابن الوحيد خلصنا يسوع المسيح، شركة موهبة وعطية الروح القدس تكون مع جميعكم. امضوا بسلام.